السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالاصدقاء ديالي، لاباس عليكم؟ بخير هانين مهنين، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير يا ربي. مرحبا بكم في هذا الفيديو هذا، هذا الدرس جديد، درس بالراندا كيجي زوين البنات، نتمنى يعجبكم ان شاء الله. نتمنى لكم تشجعوني باش نرجع ندير لكم فيديوهات الراندا. المهم الدريس كيجي زوين وخفيف والله الا ساهل في الخدمة، شي حاجة اللي هي زوينة كي كتشوفوا معايا ودغا تيوجد. نتمنىكم تشاهدوا الفيديو حتى الاخير، ما تنساونيش من les likes و les j'aime، الله يسهل عليكم. خليكم مع تتمة الفيديو. كتشوفوا عندنا هنا الخيط الحرير هنا مبروم على ثلاثة، كنبرمو وكنجرو هكا مزيان باش ما كيجيش غليظ، كيجي رقيق. والبره هنايا البرة عادية اللي كنخدم بها انا، هذه عادية ماشي ديال العقيق. خلي بسم الله كنبداو. بسم الله على بركة الله. كنديروا الحبكة، راكم كتعرفوا الحبكة شناهي. دابا حنا وصلنا لهاد، درنا هنا واحد 8 هكا على حسب واش بغيتوها كبيرة ولا صغيرة. نقص هنا كنرجعو كنرجعو لها كاملة لحتى هنايا. كتشوفوا معايا دابا رجع نديرو حبكة بحال هادي اللي هنا، وحده طالعه وحده هابطة هكا. هكا وحده طالعه وحده هابطة، وحده طالعه وحده هابطة، وحده طالعه. حنا غادي كنخدم بحال هادشي اللي خدمت انا، غنخدمو حتى هنايا وندير واحدة اخرى وصافي، كنعاود من وراها الطريس. خليكم مع تتمة الفيديو. دابا بعد خدمت هذا بحال خدمت هي بحال هكايا صافي. دابا غنبدا ندير الطريس ديالي. ندير غير جوج دويرات، كنلوي جوج مرات. في كل عوينه كندير درسه. اصدقاء ها هو الطريس كيجي هكا، كيجي زوين. كنتمنى يعجبكم، يعجبكم يا ربي. ما تنساونيش من ال like وال j'aime، وشكرا لكم بزاف. ما كنبغيش نطول الفيديو بزاف باش كيجيني صعيب في التحميل. بالتوفيق ان شاء الله، ما تنساونيش بالدعوات ديالكم. شكرا.